السلام عليكم خوت، ça va؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وخير. معكم في حلقة جديدة في قناتكم ازيغ فيديو جديد. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الرحلة صبنجه ومعشوقيه، بغيت نبارطاجيها معكم من الاول ديالها، وبغيت نقول لكم باللي هادشي كامل اللي غتشوفوا اليوم ب 90 درهم. 90 درهم راه والو. دابا غير انا باقي في لوطيل، دابا هذا هو لوطيل، راه تحولت من لوطيل اللي كنت فيه. من الفيديو اللي من ورا هذا غنبارطاجي معكم الفيديو على هذا لوطيل هذا، تشوفوا كي داير، شي حاجة يا سلام. واي واحد جا لاسطنبول ضروري خصو يجي ليه، hostel ماشي اوتيل. المهم بغيت نبارطاجي معكم الرحلة من الاول. دابا غيجيو عندنا يديونا من حدا لوطيل، غيدونا حتى لصبنجو المعشوقيه وداخل فيها الغدا، ورجعونا حتى لهنا حتى لوطيل. و les activités وداك الشيء اللي كامل اللي كاين تما غنبارطاجي معاك الا كملتي الفيديو حتى الاخر. ها هو ال car اللي غنمشيو فيه هو هذا. القرية المتوسطة هذه من باب الضحايا الموجودة راح يسمونها قرية الأورتا كوي. طبعا هي أورتا كوي مشهورة بشارع البطاطا والكمبير، هذه البطاطا المشوية إذا شفتوها فيها المقبلات والجبنة والأشياء الثانية. هي عندها جامع مكانها جماعة. خوت هاد الرحلة ان شاء الله غيكونوا فيها بزاف المفاجات. خرج لنا دابا واحد ال plan انا كاع ما كنت متوقعو، هي جينا لتوزلا مول. توزلا مول مفاجاة كبيرة الصراحة، قالوا لنا في الطريق. كيف ما شفتوا في الطريق كيبارطاجي معكم بزاف المعلومات على البلاصة، يعني على فين كاينين نتوما، بارطاجا معنا بزاف المعلومات على اسطنبول، وقال لنا بلي راه غندوزو لتوزلا مول. هاد توزلا مول كنت باغي نجي لها، ولكن بعيدة بزاف على المنطقة اللي انا فيها، خصني نشد تقريبا شي 4 الطوبيسات وروينه باش نوصل هنا. صافي قلت نانوليها. الساعة ربي كبيرة. انت اختي سداتني كوثر. هو سمعتو مغاربة، ربي بغانا نجيو هنايا. ايوا حنا جينا غنبارطاجي معكم اليوم. اليوم كاينين بزاف البلايص غنمشي معاهم، غنمشيو اليوم ان شاء الله بارطاجيهم معنا تمايا. رحله صبنجو معشوقيه غير الوجهة اللي حنا غنمشيو لها، اما كاينين بزاف ديال les activités غنديروهم، بزاف د الحوايج غتشوفوهم، وهداك الشيء كامل زوين زوين بزاف بزاف بزاف. الا كملتوا معايا هاد الفيديو حتى الاخر فكونوا مأكدين غتستمتعوا. دابا حنا دخلنا لتوزلا مول، شوفوا لي الاجواء هنا كي دايرة. هذه اللي عندنا في اكادير ياك، نقلوها منا ولا حنا نقلناها منهم؟ قولوا لي شنو كاين. كما قلت لكم في الاول، الثمن ديال هذه الرحلة راه ثمن جد مناسب، هو 90 درهم مغربية، 300 ليرة بالضبط، 300 ليرة. دخلوا لديك exchange غتشوفوا شحال تعطيكم بالليره، يعني ثمن جد مناسب. ولكن هما déjà كيكون عندهم الربح حوايج اخرين، بحال مثلا دابا حنا ملي وصلنا هنايا قال لك الا بغيتو تدخلوا المدينة المائية جو دخلوا لها باش تشوفوا، دخلوا في واحد الاكواريوم وداك الشيء، هذاك بوحدو الثمن ديالو 800 ليرة، ولكن كيبقى اختياري، يعني شوف انت واش بغيتي تدخل ليه ولا ما بغيتيش تدخل ليه، داك الشيء كيبقى اختيار ديالك نتايا. انا ما بغيتش ندخل ليه، ما قلت اجي نضرب دويره، انا باغي نشوف المول هنايا من الداخل. نمشيو دابا غنشوفو ونبارطاجي معكم واحد البلاصة اللي انا كنت باغي نجي نشوفها، هي اللي كاينه قدامي دابا. انا غنمشي لها دابا. هيا كاين معايا واحد السيد هنا مغربي تعرفت عليه، واحد السيد مغربي تعرفت عليه في اوزنغول، ما كيبغيش يبان في الكاميرا، هذاك الشيء علاش ما كنبينوش. المهم هاد البلاصة هي اللي كنت انا اصلا باغي نجي لها. تخيلوا معايا واحد القضية نقولها لكم، غير باش تجي لتوزلا، باش تجي لهنايا لتوزلا، خاصك تقريبا واحد 300 ليرة. الا كنتي باغي تجي زعما كاين بلا رحله، الا كنتي باغي تجي بلا رحله غير باش تجي هنايا غتخسر اكثر من 300 ليرة. علاش؟ transport باش توصل هنايا بعيدة بزاف، خاصك transport بزاف باش توصل هنا. ملي توصل هنايا خاصك تتغدى هنايا، هنا الا بغيتي تتغدى هنايا، الا ما قداتكش غتغدى بواحد 200 ليرة، ما كاينش قل من 200 ليرة ممكن تتغدى بها، وغتجي اكثر من، غتجيب اكثر من 100 ليرة باش غتوصل لهنا وترجع وداك الشيء، يعني غيخصك بزاف. يعني من الاحسن كنفضل انه شي واحد باغي يجي هنا توزلا مول يدير هاد الرحلة هادي اللي غادي يدير هاد زعما كاين هاد الرحلة ديال صبنجو معشوقيه. ما عرفتش واش كلهم كيديروها ولا غير هادو اللي حنا جينا معاهم. المهم هادو اللي جينا معاهم في الاخر ديال الفيديو راه غنخلي لكم النمرة ديالهم. باقي عندنا بزاف د البلايص غنشوفوهم، باقي غنوريكم الغدا كيفاش غيكون، واش غيكون شي غدا زوين ولا ما يكونش شي غدا زوين. غنبارطاجي معكم بلايص اخرين اللي غنمشيو ليهم، غنبارطاجي معكم بزاف د الحوايج. غير كملوا معنا هذا الفيديو حتى الاخر. دابا غنضرب بكم واحد الدويره، نمشيو حتى للراس حتى لهيه وغندورو نمشيو عاوتاني. كاين ما يتشاف هنا ان شاء الله، مازال غندورو بزاف هنا، خليكم معنا. اجواء هنايا واعرة واعرة بزاف. عطاونا ساعة المكان، ساعة ان شاء الله، ساعة و10 دقائق بالنسبة للناس اللي غيبغيو يدخلوا الاكواريوم، وبالنسبة للناس حنايا المهم دايرين معنا ساعة و10 دقائق ان شاء الله غنرجعوا لبلاصتنا. الرحلة مازال طويلة عرفتي، والله الا هادشي. شيء مندهش منه انا، وحق الله العظيم. كتشوف بحال هادشي كامل بهذا الثمن اللي رخيص بزاف، راه لا اله الا الله، وحق الله العظيم. الا كنقولوا كيفاش السياحة هنا خدامه وكيفاش الناس كيفاش البلاد كتدخل الفلوس. المهم فيها خير، استمتعوا ليا بالمكان هنايا، استمتعوا ليا بالبلاصه هنا. كيف ما كنقول لكم ديما كنبغي نعيشكم معايا بحال نتوما معايا في البلاصة اللي انا فيها. المول هنايا، déjà المول هنايا زوين بزاف. خوت كاينه واحد المعلومة بارطاجيتها دابا المهم خوت كاين واحد المعلومة نقولها لكم. بالنسبة لي مشيت لفينيزيا مول، الناس اللي شافوا الفيديو ديال فينيزيا مول راه بارطاجيتو معكم قبل، ما مقارنة هنايا بتوزلا مول راه لا علاقة، ما نكذبش عليكم. يعني فينيزيا مول كنا كنسمعوا بها، راه يلاه قلت هاد الهضرة في ستوريات. الناس ديال الانستغرام يكتبوا باقي ما دخلش عندي الانستغرام داروا دخلوا عندي، حيت الناس ديال الانستغرام داكشي كيشوفوه نهار بنهار. المهم يلاه قلت داكشي في ستوريات، يعني الناس اللي غيبغوا يشوفوا يقولوا نمشيو هنا ولا هنا، راه فينيزيا مول. ما نكذبش عليكم، فينيزيا مول راكم نتوما شفتوا في الفيديو، انا كنت مندهش، كملتها في 10 دقائق تقريبا، 10 دقائق صافي درت فينيزيا مول كاملة. وباش عرفتي باش نوصل لها 3 السوايع، باش نوصل لها 3 السوايع باش نوصل لها، في الاخر هي كملتها في 10 دقائق. وما كاينش شي حاجة اللي كثيرة اللي تستاهل انك تمشي على قبلها. وهذا هنا لا، هنا كاين داكشي زوين، كاين داكشي يستاهل. الا بغيتي تاخذ غير تصاور هنايا بعدا كاين، عندك فاش تاخذ تصاور، عندك مع اش تاخذ تصاور احسن بزاف من فينيزيا. المهم قرار كيبقى لكم نتوما، وشوفوا نتوما راه الناس اللي شافوا الفيديو ديال فينيزيا وغيشوفوا الفيديو ديال توزلا، غيبقى لكم القرار نتوما، تاخذوا شنو، تمشيو للبلاصه اللي بغيتو. خوت كاينه واحد المعلومة بارطاجيتها دابا المهم خوت كاين واحد المعلومة نقولها لكم. بالنسبة لي مشيت لفينيزيا مول، الناس اللي شافوا الفيديو ديال فينيزيا مول راه بارطاجيتو معكم قبل، ما مقارنة هنايا بتوزلا مول راه لا علاقة، ما نكذبش عليكم. يعني فينيزيا مول كنا كنسمعوا بها، راه يلاه قلت هاد الهضرة في ستوريات. الناس ديال الانستغرام يكتبوا باقي ما دخلش عندي الانستغرام داروا دخلوا عندي، حيت الناس ديال الانستغرام داكشي كيشوفوه نهار بنهار. المهم يلاه قلت داكشي في ستوريات، يعني الناس اللي غيبغوا يشوفوا يقولوا نمشيو هنا ولا هنا، راه فينيزيا مول. ما نكذبش عليكم، فينيزيا مول راكم نتوما شفتوا في الفيديو، انا كنت مندهش، كملتها في 10 دقائق تقريبا، 10 دقائق صافي درت فينيزيا مول كاملة. وباش عرفتي باش نوصل لها 3 السوايع، باش نوصل لها 3 السوايع باش نوصل لها، في الاخر هي كملتها في 10 دقائق. وما كاينش شي حاجة اللي كثيرة اللي تستاهل انك تمشي على قبلها. وهذا هنا لا، هنا كاين داكشي زوين، كاين داكشي يستاهل. الا بغيتي تاخذ غير تصاور هنايا بعدا كاين، عندك فاش تاخذ تصاور، عندك مع اش تاخذ تصاور احسن بزاف من فينيزيا. المهم قرار كيبقى لكم نتوما، وشوفوا نتوما راه الناس اللي شافوا الفيديو ديال فينيزيا وغيشوفوا الفيديو ديال توزلا، غيبقى لكم القرار نتوما، تاخذوا شنو، تمشيو للبلاصه اللي بغيتو. وصلنا للخط الثالث بلاصة هنايا، وهي بلاصة ديال التليفريك. بالنسبة للناس اللي بغاو يطلعوا في التليفريك، اما كيف ما كتشوفوا هنايا الناس كيطلعوا وينزلوا فيهم. الثمن ديالو هنايا 600 ليرة، شي 170 درهم بحال هكا تقريبا، 170 درهم اللي بغى يجرب هاد التليفريك هذا. ومازال عندنا محطات اخرين غنمشيو لهم. ها هي صبنجه. كيجيبكم واحد البلاصة اخرى هنايا كيبيعوا داكشي ديال الحلقوم. غنبارطاجي معكم داكشي اللي كيبيعوه هنايا تشوفوه. هنايا سمو اسطنبول. ما تقدروا تاخذوا كادوات لعائلتكم، تقدروا تاخذوا بزاف الحوايج، ممكن ديروا كادوات هنايا، تاخذوا اي حاجة. يلا وصلنا دابا للبلاصه اللي غنتغداو فيها. المهم بلاصة زوينة هنايا. هنا غادي غير نتغداو ومازال غنطلعوا لواحد البلاصة اخرى هي اللي غنديروا فيها وداك الشيء، وهي اللي غنصورها لكم اكثر. دابا غنبارطاجي معكم الغدا شنو غيجيبوا لينا وداك الشيء، ومن بعد نبارطاجي معكم الدنيا هنا كاملة كي دايرة. المهم الخوت دابا جابوا لنا ناكلو، نبارطاجي معكم الماكلة هنا شنو جابوا لينا ومن بعد نتغداو. هذا الشيء اللي جابوا لينا هذا فيه الدجاج والكفته الروز فريس اللعيبات. هذا هذه زعما كاين شلاضه والمناضه ديالك هذا في المنزل مزيان والله الا الخضرة مزيان. والفاكهه. خوت يلاه تغدينا غدا زوين زوين. هاي الشلاضه اللي ما عجبتنيش داك الشيء شوية، ولكن الغدا يعني الشيء الاخر زوين كيشبع صافي. وخليتهم باقيين هنا الناس كيتغداو، انا خرجت باش نضرب دويره هنايا ونبارطاجي معكم الدنيا هنايا زوينة زوينة. شوف شوف يا سلام هذا الشيء زوين تبارك الله. الناس فين كياكلوا هنا، allez فين كنا مريحين حنايا. تبارك الله، هادشي جد رائع. هادشي فكرني في اوزونغول والبلايص اللي مشينا لهم اخرين، الطبيعة وهذا داكشي خيالي والله. شوفوا هنا الدنيا كي دايرة، زوين هادشي بزاف. كيعجبني الماء، انا كيعجبني الماء والشلالات بحال هكا كيعجبوني، كيعجبني هادشي بزاف. خوت وصلنا دابا لواحد البلاصة اخرى، بلاصة زوينة بزاف. هنايا كاين واحد zipline. شوفوا هنايا شنو كاين، ضربوا هنا دويره في هاد البلاصة هادي. وريكم هاد البلايص هنا تقدروا تجوا تصوروا فيهم. خوت جينا واحد البلاصة اخرى هنا عاوتاني فيها ال quad. دابا ال plan هنايا عرفتي شنو هو الخوت؟ ال plan دابا ال plan هنايا هو انه دابا نتايا في الاول كيجيبوك بديك 300 ليرة، 300 ليرة راه ما ساوياش حتى داك الغدا اللي انت كتغدى به، فهمتوني؟ ولكن ال plan فين كاين؟ ال plan كله كاين في ال plan كله كاين في هذوك الناس اللي كيدوكم عندهم. دابا كيدوكم للتليفريك، هذوك التليفريك اللي انت كتمشي ليه كياخذ ال pourcentage ديالو، كيديك جابك ال quad هنا خصك تاخذ ال quad داكشي ماشي مفروض عليك، يعني ما كيقولش لك ديروا صحة ولا لا، لا زعما كاين هو كي proposer لك، بغيتي ديروا ما بغيتيش ما ديروش. zipline حتى هو بحال هكاك. كاين واحد البيت المقلوب هنا غن partager معكم، هو اللي عجبني في هذا الشيء كامل هنا. ها هو كاين اللي غن partager معكم دابا، كاين هو هذا كيف ما كتشوفوا البيت المقلوب هنايا. شوف كاين هنا بلاصة الالعاب وداك الشيء، وكاين هنا بلاصة ديال التصاورات عاوتاني كيف ما قلت لكم. الدريات ممتعينكم هنا بلاصة فين تصوروا. ها هما شوف دايرين لكم هنا فين تصوروا وداك الشيء. خوت جينا لهذا المكان الرائع هنايا، هذا هو الباص اللي جينا فيه. جينا لهذا المكان الرائع هنايا، هذا وقيلا هو اخر بلاصة. ممكن قالنا الا بغيتو نديكم واحد البحيرة اخرى، قالنا يبقى الاختيار لكم نتوما تختاروا واش بغيتو نمشيو لواحد البحيرة اخرى ولا لا. هادشي هنا تبارك الله زوين. شنو تبي؟ هنا كاين واحد التراس الزجاجي، الا بغيتو تطلعوا ليه تخلصوا 150 ليرة. هنا كاين هاد اللعيبات هادو تا هما تقدروا تلعبوا فيهم. شوف.